السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سليمان من قناة تي تي اي. كل سنة وانتم طيبين وعيد سعيد عليكم ويتعاد عليكم بالخير واليمن والبركات بإذن الله. المرة اللي فاتت اتكلمنا عن أداة جديدة من أدواتنا اللي هي بيسموها الاسم العلمي بتاعها البرايس أكشن، وشرحنا ازاي بتترسم ووضحنا ان الأداة ديت مهمة. والنهاردة بإذن الله أنا هنقل لحضراتكم إزاي فعلا الناس المحترفة بتستخدم الأداة ده علشان تكسب الملايين. فمش معنى كده إن أنا قوي أو إن أنا بقدر أعمل الكلام ده لأن أعصابي ما بتستحملش صراحة، لكن ممكن يكون رزق حضرتك إن أنت واحد زي حالاتي ما بيستخدمش الأداة ده إلا على الإطار اليومي أو الأسبوعي. أنت يتنقل لك الكلام ده وتعمله على الإطار الساعات أو الأيام الصغيرة. لو تكرمتم، لو حد يعرف مصدر بيانات الانتراداي بصيغة الميتا ستوك، يا ريت يكتبهولي في الكومنت في التعليقات تحت علشان أقدر إن أنا أعمل لكم فيديو يوضح أكتر إزاي تستخدم الكلام ده بطريقة احترافية أكتر. نبدأ بإذن الله ونفكر حضراتكم بالأداة بتاعتنا. بنيجي هنا هو على الستوب لوس وبتختار الأداة ده اهي. هنا هو في البرنامج اسمها وينج باترن، ماشي. بتيجي من تحت، لازم الشروط بتاعتها ان انت بتيجي من قاع وتمسك كده لحد ما تجيب قمة، وبعد كده السي بيتعمل اوتوماتيك تجيب القاع اللي بعده. يعني من الاخر كده لازم يكون في ترند، وبعد كده كسر الترند وتصحيح، وبعد كده اتجاه عرضي. طيب لازم يكون الشكل ده موجود، يعني اللي درس موجات او كده لازم تكون في موجة الاولانية ودي الموجة التانية. لسه الموجة التالتة ما حصلتش لان هي ما كسرتش القمة ده. فنيجي هنا اهو ديت بقى عشان نكبر الاطار الزمني. يعني هو هنا عاملها لك باطار زمني صغير. لو عاوز بقى الموضوع ان السهم عرض فترة طويلة او مش في اتجاه عرضي لفترة طويلة، انت بتشده كده اهو. المرة اللي فاتت اتكلمنا ان انت اللون ده هو منطقة تجميع، وبعد كده ديت المنطقة اللي بيخش فيها في المقاومة الصغيرة يوصل هنا بارت اكزيت، يعني تخرج خروج جزئي. بعد كده طبعا الخروج الجزئي ده اللي هو فين؟ قريب من القمة السابقة، لأن الشمعة بتاعت القمة السابقة ديت هي اللي بتبقى منطقة مقاومة للسهم. تخرج خروج جزئي أو بتبقى إيدك على زرار البيع أول لما بيحصل إن أنت ما قدرتش تخترقها، بتبيع وتنتظر وتنزل لتحت. والهدف اللي بعد كده الهدف الأولي بتاعنا هيبقى ده هو، والهدف الثانوي هيبقى أو الهدف الكبير بتاعنا هيبقى ده هو. طيب هل معنى كده ان انا بروج للسهم؟ لا خالص، انا بالعكس انا ما اشتغلتش في السهم ده قبل كده ومش معايا خالص، والسهم بيتداول بكمية رهيبة. علشان تطبق الكلام اللي انا هقوله دلوقتي المحترفين بيعملوه، لازم حضرتك يكون اولا طبعا تنزل البرنامج او برامج تانية وتطبق الكلام ده. ثانيا لازم السهم يكون فيه كمية كبيرة من التداول. ما ينفعش ان انت تيجي على سهم مضاربة بيتداول بفلوس قيمتها 100,000 أو 200,000 جنيه في اليوم وتقول لي أنا هطبق الكلام ده. الكلام ده مش منطقي ومش عملي. الكلام ده لازم يطبق على سهم من الأسهم فوليوم بتاعها أو كمية التنفيذ اليومي بتاعها كبير، وفي نفس الوقت يكون مش من الأسهم القيادية. طبعا آخر حاجة إن هو السهم لو عمل الاتجاه العرضي ده هو، سواء بعد البرايس أكشن أو من غير البرايس أكشن، فحضرتك ممكن تطبق الكلام ده بس بشرط إن هو ما يكسرش الستوب لوس بتاعك. يعني دايما فاكر الستوب لوس، احنا قلنا المرة اللي فاتت ان في السهم ده اهو الستوب لوس بتاعك جنيه و30 قرش تقريبا. طيب لو كسرها انا عن نفسي بخرج، لكن الطريقة ده اهي ان هو الطريقة دي شغالة ما دام ما كسرش الخط ده اهو اللي هو جنيه و18 قرش.
اللي هو القاع اللي هو عمله قبل كده، لان هو لو كسر الكلام ده اهو يبقى هو كده كل البرايس اكشن وكل الكلام اللي احنا بنحكي فيه ده اهو ولا ليه اي تلاتة لازمة. نشوف الناس المحترفة بتعمل ايه. الناس المحترفة بتستخدم مربع ال52. لو حضرتك اول ما تعرفش ازاي ترسم مربع ال52 يا ريت تروح هتلاقي الرابط بتاع الفيديو اللي انا شارح فيه كيفية رسمه، هتلاقيها في وصف الفيديو ده اهو، وهتلاقيه في شاشة النهاية بإذن الله. لازم حضرتك تتفرج عليه وتطبقه معانا. انا رسمه قبل كده فهروح من هنا اهو وهجيب المربع ال52. زي ما حضراتكم شايفين هو رسم خطوط أفقية. الخطوط الأفقية ده هي الدعم والمقاومة للسهم. فكمثال لما هو كسر ما قدرش ان هو يكمل هنا وكسر خط الترند وبدأ ينزل، اول لما نزل راح عند خط من الخطوط الأفقية ده هو. فده كده بالنسبة لنا خط أساسي في السهم. وحاليا لما بيروح هنا اهو الخط ده اهو اللي هو كام؟ جنيه 42 قرش. طيب الخط التالي طبعا اللي هو البارت اكزيت جنيه وخمسة وأربعين قرش أو 145 قرش. الناس المحترفة بقى بتعمل ايه؟ أولا بترسم البرايس أكشن. طبعا هما بيرسموه يدوي. أنا هنا اهو في البرنامج بتاعنا وريتك ازاي ترسمه بطريقة سهلة وبسيطة. الحاجة التانية إن هما بيعملوا ايه؟ بيستخدموا مربع ال52، ولإما إن حضرتك تقلل الإطار فيظهر معاك المسافة ما بين الخطوط دي تقل، أو إن أنت تعمل حركة ظريفة جدا. بتيجي هنا أهو يدويا لو أنت مثلا شغال بالميتا ستوب، بتيجي يدويا ترسم خط أفقي. طبعا الخط ده مرسوم أوتوماتيك اللي هو الخط القاع. بترسم حوالي 5 خطوط، لكن أنا عشان الوقت فأنا هرسم لحضرتك حوالي تلات خطوط زيادة. أول خط بالنسبة لك، وتيجي هنا أهو ادي الخط التاني، وادي الخط التالت اللي هو بتاع المربع بتاعنا. وتيجي هنا اهو في النص وتشوف القيمة ده اهي، ده ناقص ده، وتطرحهم من بعض وتعمل خط في النص. يعني انت هنا اهو ده قيمته 126 قرش، وده قيمته 142 قرش. يبقى فاصل 1.42 ناقص 1.26 يديك 16 قرش على الاتنين. طبعا يبقى 8 قروش، وتجمعه على القيمة ده هي اللي هي قلنا 1.26 يبقى 134 قرش. تيجي تقوم راسم خط على القيمة اللي هي كده اهو. جميل جدا. الخطوط دي حضرتك السهم بيتذبذب ما بينها. الناس المحترفة بقى بتعمل ايه؟ بتيجي عند الخط ده اهو وتقوم مشتريه، وتيجي هنا اهو اختراقها خير وبركة يدنوا معاه. استنى الخط اللي بعد منه يجي يخبط فيه. لو اخترقوا جميل، ما اخترقوش بيبيع يكمل لحد فوق. في اختراق لا باع. يبدأ ينزل قرب من الخط ده اهو او بدأ يكسر من تحت منه، يجي يقوم داخل هنا تاني يصبر. رايح للحتة ده اهي، قرب منها، قدر يوصلها ولا لا؟ شكله مش هيقدر، يقوم بايع. وهكذا رايح جاي مع السهم. التذبذب اللي موجود في السهم كده اهو ده يعني رغم ان هو
بالنسبة للأفراد اللي زي حالاتي وحالات حضرتك، مش السهم ده مش مجدي، لكن بالنسبة للناس المحترفة السهم ده مجزي جدا جدا جدا. طيب بيعمل الحركة ديت إن هو حرفيا بيكسب فيها ملايين. يعني الناس بتوع الذهب، المضاربة على الذهب، يعملوا الكلام ده اهو، وكل يوم بيكسبوا فلوس حرفيا. الناس المحترفة في التداول في البورصة المصرية، بكلم البورصة المصرية، بيجي حرفيا بسم الله ما شاء الله ممكن يكسب بالألوفات كل يوم من الحركة ده. أنا أعرف ناس شخصيا بتعمل الحركة ده، سواء في السهم ده أو في أسهم تانية، لكن أنا بضرب كمثال. طيب أنت بترسم الخطوط ده وبتشتري كل ما يقرب من الخط، وتبيع لما يقرب من الخط اللي فوق منه. الكلام ده هو بجد هو الناس اللي قاعدة للبورصة ومحترفة للبورصة وبتطلع فلوس بجد من البورصة. لكن ان انت تفتكر ان انت هتخش في سهم وتلبت فيه وتفتكر ان هو هيجيب لك 100% او 300% او 400%، ده احتمال صغير. فأتمنى إن حضراتكم تكونوا استفدتوا من الفيديو ده هو، وتعملوا شير ليه وسبسكرايب للقناة وفعلوا علامة الجرس. اتفرجوا على الفيديوهات السابقة علشان فيها حاجات مهمة جدا، واستنونا في الفيديوهات القادمة اللي هنتكلم فيها عن حاجات أهم بإذن الله.